الله يحفظك اختي الاء، شكرا بزاف على الهضرة ديالك الزينه، الله يكبر بك، شكرا بزاف. والله الا راكي عارفه غير مع مشاغل الدنيا والخدمة وهادي. شكرا كاع البنات اللي كتبوا لي في commentaire، والله ما كرهت نجاوبكم كاملين فيديو فيديو، لكن اختاريت ال commentaire ديال اختي الاء. الله يحفظك اختي الاء، شكرا بزاف، شكرا لكم كاملين يا البنات. ان شاء الله غادي نحاول نولي شوية بشوية، والله الا لقينا ما بقاتش، والخدمة ومشاغل الحياة هادشي ما كان. المهم بعدا مبروك رمضانكم، مبروك العواشر ومبروك العيد مسبقا، الله يدخلوا عليكم بالصحة وباش ما تمنيتو يا ربي ان شاء الله. امضا درتو شي كاطو ولا والو البنات، ولا مازال عاد مع الحريره؟ حنا عاد باقي لها شي ايامات. ايوا المهم صحة فطوركم ولا صحة سحوركم الا كنتو تشوفوا هذا الفيديو في وقيته ديال السحور. ودعيو معايا، دعيو معايا البنات، محتاجه دعواتكم في هذه الايام. شكرا بزاف لكم كاملين مرة اخرى. الله.